سلام خوتي وخواتاتي، كي راكم؟ غاية لاباس الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم بوصفة الدجاج محمر على طريقتي ودرتها بالبطاطا. انا بديت اول حاجة بالبطاطا هي الاولى، حكمت البطاطا نقيت الحبة وقسمتها على 4 حبات تجيني مليحة. حكمتها نقيتها وقطعتها على 4 حبات. من بعد كي رحت كنت موجده يكون عندي قدره موجدتها، درت فيها المحامي يكون خليته يحمى قبل ما نرمي البطاطا. ترميها وديري لها الملح وترميها طيب نص طياب، ماشي طيب حتى يدخلها شوية طياب. بعد حكميها صفيها وخريها على جهة. بعد كي كنت تلاخريها نروحو نوجدو الدجاجة تاعنا المحمره. انا الدجاجة تاعي المحمره تكوني دجاجتك منقيتها وقاديت لها كاع اموراتها من الاخر. انا شوطتها الدجاجة تاعي ورحت بعد ما نقيت دجاجتي ولاخرتها رحت وجدت الخلطة اللي غادي نديرها فيها. حكمت انا درت السمن، لا عندك سمن ديري سمن، لا ما عندكش ديري دهان ولا سمن، هو سمن يطريها تجي بنينه. هنا تحكمي ديري انا درت زوج مغارف، هي زوج مغارف كبار تاع سمن ديريهم، وزيدي ديري مغرف la moutarde، وديري الملح وديري الزيت ثاني والتوابل. التوابل تاعها دوك نخليهم في صندوق الوصف. وهنا حبيبتي تروحي ديري ثاني ديري الزيت وديري الملح و la moutarde والثوم تكوني تلاخريهم. والرند انا الرند ما كاش عندي، نتوما ديروا الرند مليح يعطيها بنه، والزعتر لا عندك ولا زعتر. هذا ما كان. تحكمي دجاجتك، انا دجاجتي شوية كبيرة، تشد في الطياب. هي هنا تحكمي تلاخريها مليح، تدخلي لها دوك التوابل كاع مليح مليح في الدجاجة ثاني، وتقبيها بالخدمي وخليها. انا من الاحسن تخليها زوج سوايع، ولا كنتي مقلقة خليها زوج سوايع، ولا ما كنتيش مقلقة خليها تبات ليلة كاملة. احسن شيء، احسن حاجة. toujours نخلط انا شوية لبنانية شوية خاطر خرجكم جديد صح. لا علينا، نروحوا للوصفه. هنا بعد ما تكوني درتي هذوك كاع الصوالح اللي قلت لك عليهم، تروحي تجيبي سوليفان تغطيها وتخليها في جهة. وبعد كي تروحي توجدي هذيك البطاطا اللي فيضناها وفيضناها نص طياب، تروحي تجيبيها ما تدخلوها الكوشة تتحمر ثاني هي ثاني. تروحي تجيبيها وتحطيها وتجيبي صني اللي غادي ندخلوها فيها وديري تعاودي تملحيها. انا عاودت ملحتها، خفت تكون صامته ما تخليهاش البنون. انا ملحتها، درت البطاطا تاعي، زدت لها مغرف la moutarde، ودرت لها توابل تاع الدجاج والزيت ثاني، درت لها شوية زيت هكا فنجان تاع كاس تاع لاتاي. ايوا درت la moutarde وخلطتها مليح ودخلتها هي ثاني تتحمر الكوشة. راها قدامكم الوصفة. الفيديو شوية طويلة درته بتفهموا مليح مليح، ما بغيتش نسرعه لكم، قلت بتفهموا هكا غاية غاية وتجيكم الدجاجة مليحة وبنينه. هنا بعد ما الدجاجة تاعك انا ما خليتهاش تتنكه بزاف، انا كانوا مقلقين عليا صحاب الدار قالوا لك خفي خفي طيبيها لنا، هي ما خليتهاش، خليتها هكا ساعة هكا خليتها نكهت هذيك الفتيته، عاودت تمتم دخلتها الكوشة. تدي لكم انا دات لي زوج سوايع، نتوما تشوفوا كل واحد وحجم تاع دجاجته، كاين اللي تدي له ساعة، كاين اللي تدي له زوج سوايع. عندي دجاجتي شوية كبيرة. انا بعد ما نديرها في الصينية ثاني نغلفها بال papier cuisson. ال papier cuisson من الاحسن تاعكم نتوما شمخوه، انا شمخته تاعي، شمخته قبل ما نديرها بالدجاجه ما هنا كانت شوية حامية عندي الدجاجة، ما قديتش نقلع الفخذ، كانت حامية بزاف. بعد كي خرجتها من الكوشة بغيت نوريكم كي طابت، والله جات fort في البنه. ان شاء الله شهية طيبة وشكون شهيتكم في الجنة. ما تنسوش تدعموا بنت بلادكم. سلام.